مرام صحة شريبتك. صحة شريفتك. صافا صحة لاباس. صافا تخي بيان توا. شقولك في الأرقام اللي قريتهم توا؟ معقولين؟ قولي. صافا. باهي قولك. وينك يا مدام؟ هاني بحذيك. وينك لا وينك؟ عندك مديدة ما زرتش؟ في وين المزايك؟ اعمل موزايك، اعمل رمضانية سنية استانسنا بيك 11 سنة كيما جمعية الكبار نقول ديما موجودة. شفت الكلمة اللي قلتها استانسنا بيك هذيك ما نحبكمش تستانسوا بيا. علاش؟ جو مو في رار يفو سو في رار ان بو ساعات. باهي باش ما نرجع لك. تستانس تولي تعدي هكا تو باكل دونك لازم واحد يرتاح شوية. سي نورمال ابري 11 ans de carrière c'est tout à fait normal je pense. أنا باش نرجع لك على الكارير، نرجع لك على المدة هذه الكل. شو عمل فيك ساعة رمضان كونفينمون الجوازية؟ سافا سافا بور لو مومون. سافا الطيب en fait le confinement حاجة ورمضان بالconfinement حاجة c'est pas la même chose. نتاع الحقيقة رمضان سنة بيزار على العباد الكل ماهوش رمضان كيما رمضانات كل كيف المهم رمضان. دونك ربي معنا هانا واحدة وتعلمت حاجات جديدة في الكونفينمون بديت برشا حاجات. ثم شكون مثلا تعلم جرديناج؟ ما تعلمتش في الكونفينمون. شنو ما عملتش في الكونفينمون؟ أكثر حاجة رابحة فيها طلعت في الكونفينمون تعلمتها؟ صحتك. اي ارتحت. عمري ما خذيت بوز في حياتي كيما عملتها في هوري الناس الكل مش كان انا في العالم اجمع يعني مي فما ناس توا كي بروفيت دو كونفينمون اي بتيت بيان فما ناس كي نو بروفيت با موا جو بروفيت جوسكو ديرني سوفل يعني فرانشمون ارتحت على الاخر ياسر ولت بروحي بوجهي بشعري دو مون نسيت روحك ساعات حسيت روحك نسيت روحك اي ما نلقاش الوقت جمله حتى كي نمشي باش نتلهي بروحي نبدا ستريسي يبداو يعني في مساج ولا سوان ولا اي حاجه توي ستريسي مخك يخدم لا جو لو في وانا مرتاحه ما جي لا بي انتيريور يعني فرانشمون ولا مرتاحه نفسيا هكا تراو فيا في لي ستوري في الفازات ديما شيخه ديما نضحك ديما طلع لا يطلع اليوم انت عندك مشكله مع كل شيء مضخم بالضاء والطاء مثالش المهم قاعدين يفهموا فيك هذا هو المهم. خلينا ندخلك شويه في الجو. يعرفوني ديما مبلبس العربي. باهي باش ندخلك في الجو قبل ما نبداو نحكيو وكذا. سامعك حاجه من عند صديقنا عمر طرفي وزميلنا موزايك فهم. اعطيني رايك. صحة شريبتكم الناس الكل. اليوم ضيفتنا في رمضان شو الجميلة الرقيقة الذكية الساحرة. نعم نجم تسكت. نعم عندما تقول مرام تقول جمال العيون والساك اللي حبت تخور بمليون. نعم مرام الكرونيكاز لامعة مثل الفياز. يا حبيبي فياز ماذا عيون أبلع. كان لي لقاء معها مرة ومرتين يعني يعجبك بدماغها يعني يقول لك يا أخي فكك من هيك يعني إيشي دماغ وإيشي صنطوعة والكده يعني خلينا في الجمال والكده والأنوثة يعني امرأة تحب الملابس والكده واللياقة وتعرف الطيب مدفونة يعني وصوتها عذب وكده يعني. اسمع نقول لك يا سيدي ما نحبش حد يتكلم في مرأة الجلنا نحبها. ما قلت لي تعرف طيب مدفونة ثم شيء. لهدي يا جماعة ما صار حد شيء. الحاصل في هذا الكل ضيفتنا اليوم في رمضان شو مرام بن عزيزة. ممتاز جدور. طيب مدفونة يا مرام؟ عمري ما طيبتها ما نورمالمون كي باش نطيبها المره الاولى باش نعرف نطيبها من بدايتها من حوريه دونك ربي يفضلك. عايش. رمضان السنة عندك عمل جديد تونس 2050 مش كيما الأعمال الكل معناها مش نحكيو على عمل درامي بالاساس نحكيو على عمل اون 3 دي كولتور جديده خلينا نقولوا جديده قديمه باسكو من 2009 موجوده 2050 ولكن نحكيو على عمل يدخل في المنافسه مع اعمال من نوع اخر. كيفاش ترى التجربه هذه بالنسبه لك انت مرام؟ ساعه انت كنت تحكي على الاعمال انا نقول مي فريمون في التلفزه التونسيه c'est le seul عمل اللي ما يشبهش لحتى عمل يعني نتاع il est unique en son genre ce projet de 2050 qui est déjà existant depuis maintenant 10 ans je crois donc et en se retrouvant dedans يعني c'est waouh franchement c'est j'ai déjà dit ça اللي هي l'expérience tant attendue يعني كيما اي ممثل الكوميديان يحب يعيشها التجربه تاع يعمل voix off وكل. يا اخي جاتني ما استنيتهاش الحقيقه جمله جو مي اتوندي فريمون جمله جمله ما استنيتهاش. لافيتاسيون كي جاتك قبلتها وعينك مغمضه وقعدت صبرت في عقلك خذيت ديسيجن في عقلك قلت نحب فرانشمون يعني الوغ في اعمال اخرى تاخذ وقتك وتخمم وتشوف سيناريو درا شنو ديريكت قلت ديريكت قمت نعيط اون بلوس جاتني وقتها دون اون بيريود صعيبه شويه وين درا كيفاش دونك سيتي فريمون ما استنيتهاش الحمد لله.
ما استنيتهاش. تونس 2050 اون سيري دانيماسيون لقات نجاح كبير من عام 2009. ترجع في الموسم الجديد السنه، والموسم الجديد راهو بدا من هنا العام اللي فات من موزايك فام. الشخصيه اللي اقترحت عليكي خلينا نقولوا تشبه المرام برشا. فيزيكمون ساعة خاطر 3D عملوها فوتوكوبي انا ظهر لي دونك سي تشبه لي ساعة تشبه لك في الفيزيك، تشبه لك في الشخصيه، تشبه لك تفرجت فوالا ما ظهرتلكش تشبه المرام. هي انا عيط لها دورا ساعة مش درة. اللي ان بو دورا بور موا، يعني لو ستيل لي شوفو لو فيزيك سي عملوها بالذمة كيفينا. هذه حاجة. وثانيا باش نقول لك تشبه لي ولا انا ساعه حسيت روحي اي اللي طلبوه مني عملته. يعني لو بيرسوناج خرج وحده ان فيت نتاع دورا. دونك اون فوا كو سي اون فام. شكون هي دورا؟ راوها هي امراه محترمه وامراه قانون خاطرها افوكات وكل شيء، اي اون ميم طون هكا حساسه وزعبينه شويه وكل. تشبه كاي امراه مواظبه كاي امراه يعني. وي تشبه لك برشا. وزاد صوتك معناها دونك ولا تشبه لك اكثر. ماكش ترى فيها واللي تحسوا باش تحسها انت تشبه لي ولا. دونك نجوم مرام مريت من مرحله الصوت والصوره وقدام الكاميرا والسيناريو محفوظ ثم ديسكسبريسيون على الوجه وحاجتهم الكل لمرحله الصوت وبس. سي فرانشمون سي اون اكسبيريونس ا بار. والله اصعب انا ظهرت لي مش اصعب مي ما نعرفش لازمك راهو تعدي الاحساس والدنيا الكل عبد مش يعني بصوتك هاو راهو سي امبرسيونون. فرانشمون يا دو ترافاي يعني فما خدمه على البيرسوناج يعني اكثر تنزل اكثر مش كيما الكاميرا خاطر الكاميرا ديما تعاونك في الجيستوال وفي الغريماس ولي زيكسبريسيون. دونك ماهيش حاجه سهله. اما انا عاونوني برشا راهو ليكيب الكل. Moi j'étais super bien encadrée, j'étais parmi les meilleurs يعني نتاع les piliers de 2050. وشكون عاونك اكثر في انا لو كاد يعني اللي في لي زاكس نتاعي هو جعفر وقرايه دونك اي ومعنا سليم سليم ولا سليم معنا زوز حتى سليم وفما المخرج واللي يكتب والكلهم موجودين. دونك on est super bien encadré. Et le personnage, juste نحب نقول حاجة خاطر يسألوني نقيته من أول مرة ولا لا. en fait جربنا خاطرنا عندي كيس نحب نبدل صوتي أصواتي جايش نقول لك صوتي عندي مشكلة مع الوي والوا اليوم والوي والضا زادك توسكي يوشيل ويعيط هذيك. دونك لو بيرسوناج مش on m'a pas imposé un personnage. خاطر ساعات في الكاستينغ يتصور في الدراما ولا اون تامبوز ديتر يعني سو بيرسوناج هذايا خرج وحده هكايا يعني نتاع هو مرام ما فيه تنويشه فيه تفويحه فهمت. خلوني اليز قالوا لي اعمل اللي تحسوا. دونك فوالا. ولونكادرمون بالنسبه للفوا اوف خاطر نعرفوا الفوا حاجه اخرى راك باش توصل احساس باش توصل كلمات باش توصل ديسكسبريسيون وهم يسموك كهو خاطر 3 دي هو اللي بدل لك يعني كان جات مرام في الدنيا ما تعطيش كما تعطي فواف خاطر 3 دي هو اللي يحكم فيك. هناك كيفاش تعاملت مع الشخصيه سورتو على 3 دي؟ ان فيت بين هي ومرام في الدنيا حسيتها هي ارزن. حتى كي تخرج الصون تخرج الفوكال نتاعها وكل تخرجوا فريمون في بلاصتو. وعرفت كي كاينه نغني وفما طبقات انا حسيتها هكاك. تاع ماهيش مرام اللي تحكي اوكي انا اسمي دره هي لي انا مرام اسمي دره يعني فما نعرفش الي مور ديجا هي دره نسينا. دونك oui, il y a eu l'encadrement par rapport à ça. خاطر كيما قلت لك اخترنا les personnages. كل personnage il avait un peu une voix assez différente. donc اللي خاطفت c'était دورا هذايا بين لي دو بيرسوناج. ماك تعرف قرايه كيفاش هكا جاويست وكل وجعفر لي بوزي وكل. دونك elle était in the middle. in the middle. تجربة تونس 2050 تفتح الباب اليوم للاندستري نتاع 3 دي وتوسكي انيماسيون خاطر كي نقارنوا مع دول اخرى لي اندستري وحدها. كي تقول لي غوانيون بيونسي ويل سميث ودرا شكون سي ان ريف ان شاء الله يا ربي. فرانشمون سي مون ريف سي ان ريف سي لان دو مي ريف تاع حاجه جو سي با ديزني جو سي با ان شاء الله جو لو سويت. ثم لمعة في عينيك على ديزني ما نعرفش وين باش تهزنا مرام. ان شاء الله ان شاء الله ربي. في السي في هذايا باش تحط مليح باش تحطها بالبند العريض. كنت محطوطه هي يا اخي كورينا هردتنا الكورينا هردتنا خاطر سمعت عندك زوج بروجيات لبرا وبروجي كل شيء بالكتبه بالطبيعه. خلينا بالستره تلمو هل واحد يصير حتى شيء خلينا بالستره.
عاد كل شيء يجينا اسمع واحد. نحسه يغزر لي نحكي خاطرين نغزر الكاميرا نتاعي على خاطر ما إنستغرام. عجبت اول مره نحل لايف انستغرام كي نجي الراديو دونك يغزر لي هكا عينيه نتاع متشوق نحب نعرف زاد كيما برشا وبيت ناس فيا يحبوا ان يعرفوا. ميم طون برشا ناس يحبوا يعرفوا زاد لي بروجي نتاعك. ان شاء الله ربي يسهل. اسمعني نعرف خليها تعديت بالسترة. تعديت بعام رزين سعيد بصحابك احلى قاعده تصفى كيما ان شاء الله الكورينا صحابتها تبدا وتمشي وترجع لنا الشمس ونرجعوا نحوسوا ونرجعوا نخدموا دونك سافا فينير ما عادش نحب سافا فينير. باهي. اول عباد سكوب يبدا عندكم ان شاء الله قدرة ربي بقدرة ربي. أعمال رمضانية بالنسبة ل 2020 سيفري كما قلت أنت عمل أونيك بالنسبة لتونس 2050 لكن كي نحكيو على الأعمال الدرامية الأخرى المسلسلات اللي قاعدة تتفرج فيهم. قبل ما نسألك على المسلسلات أنت موجودة في الانستغرام أكثر موجودة في المسلسلات السنة ما نعرفش علاش حبيت مرام تكون موجودة. سي ان كريتيك ولا سي اون كيستيون؟ كيستيون خاطر باش نعمل لك في الداية شامل يديك ايوه بروفيلك مش مطلوب السنة مرام. عليه نمشيو هكا توينا بديت لك دوسمون يعني نتاع بشويه نتاع اون سو في غار تاع ما يعينيش وصلت المعلومه في لي بلاتو تيلي اللي انا ما عادش نحب يعني جو فو مو كونسونطري في حاجه اخرى باسكو انا اونتر ما في توا بين تونس وفرنسا يعني بالنافيت تعبت دونك وصلت الميساج هكا يمكن جاتني حاجات يعني دي بروبوزيسيون اللي من أعمال موجودة توا. من اعمال موجوده مي ما نحبش سيتي با ما فيزيون جافي ان بروجي راهو في تونس وقف على خاطر بدلت الوجهه شويه وقف تصوير بدينا نصوروا عملنا 2 ايبيزود وقف وجافي ان غران تروك لبرا دونك سيتي با ايفيدون بور موا يعني علاش بك شبي ما تسالوش مش البروفيل كسني مش مطلوب علاه ما تقولوش بكشي انت ماكش حابه ولا انت وصلت المعلومه انا جو تروف انا جو لو ريغريت با راهو مي il me fallait cette راحه بليت بيان كان عملت مسلسل سنه ما كنتش باش نعطي فيه برشا يعني بلي نقدر خاطر نفسانيا كنت تعبه واحنا رانا كي نقتبسوا شخصيه ولا حاجه tu deviens cette personne فهمت ce personnage ما j'étais pas peut-être prête ولا je sais pas mais ça va venir ربي يطول في عمرنا يوغا برشا رمضانيات مازالت البركة ان شاء الله ان شاء الله مازالت تشوفوني في الاهم زاد الحاجات الاخرى اللي نحب عليها نوبة ولا قلب الذيب؟ اللي عليهم الزوز انا لي سول اللي تفرجت فيهم ابار 2050 بيان سور دونك وتفرجت في حلقتين اكا وقفت سيده هكيك عندي أي نحب نفهمها عندي من تلمون نسمع هذا في الطاوله يحكيوا هذا ولي توي تعارك وين نحب وين شو نعمل بوز نسمع العباد الكل يحكيوا على المسلسلات الكل كيما على حاجه من اعمالي يجي سيف ويا من عاش دونك النوبه تفرجت فيه عندي شهرين نتاع مناول عندي شهرين متشوقه في للدو تفرجت في حلقتين خليت ستاند باي نحب نتفرج في راحتي مش وقت اللي نسمع برشا اراء نتاع عباد جو نفو با كون مانفلونس دونك فهمتك. وما عملتش ما جاكش نوع من الفضول باش تعرف شنو الاعمال الاخرى شنو فما ما فماش؟ واش معناها فضول؟ فضول كيوريزيتي معناها كيما شكون الاعمال الاخرى ولاد مفيده باغ اكزومبل ملي انا ما عادش موجوده فيه ما تفرجتش. هما ضحكوا توا على فيه. كيوريوزيتي على غالب ثم الاو والاو ورا بعضهم دونك جاو كيوريوزيتي. اش قال كوريوزيتي؟ ولا على غالب عدتني بالضا ورمضان ومقالات. اسمع مثلا ولاد مفيده حتى عمناول ما تفرجتش فيه خرجت فيه عمناول دونك كي ملي خرجت ما تفرجتش دونك جي راتي سولي دو عمناول اي سولي دو سني مي سا فياندرا لازم نتفرج بكش تعاود تقوم نور تقوم لهم القبر تعاود تقوم مرة أخرى. إلى حد الآن بالنسبة باش نرجع على برنامج اللي بعده زادة اللي بعده سمعنا بعض الأخبار وكواليس ما نعرفش نسمع معلومة مش صحيحة من عندك أنت ماكش موجودة في اللي بعده ما عادش باش ترجع. والله اجي نقول لك هوا العباد قالوا اللي حبوا خليناهم يعني يستنجوا أحدهم كلي بوتي compte d'Instagram à 2 balles à 100 000 وهذا franchement et je vise نعرفوني كي je vise bien sûr اللي خرجوا une information غلطه ويخليوا لي جروب الكل الاخرين يبارطاجيوها لا خرجت حتى ما خرجش شيء على الحوار لا الباج اوفيسيال لا انستغرام لا فيسبوك ما هبطوا شيء انا حتى نهار في ميستوري ما جبت على موضوع اللي فما مشكله ولا فما حاجه ولا انا خرجت ولا انا انسحبت ولا هما استغنيوا علي يعني وحدهم استنجوا يما فالي دو تون وكهو والرسمي هو في الاخر متفاهمه انا والحوار باش يصوروا على رواحهم فما شويه مشاكل يعني عندهم مشاكل كي نو سي با عندهم مشاكل في الحوار ماديه واضح يعني وكهو دونك حبيت نخمم خليتهم هما يصوروا على رواحهم باش نشوفوا كيسكو سا دون وكل جو قلت كان سا مارش
برا خلي تمشي على روحها وانا مستنسه في رمضان راهو يعني ما نحبش نخدم في رمضان خاطر عندي يوم حريه عندي الريستورون دونك جو جير لو سيرفيس مي فو لو كونفينمون توا ما عندي شيء من بعد قلت بون الحوار اللي لقفتني يعني ديما تلقفني الحوار elle a toujours été là pour moi يعني انا كيما اللي بعده quand j'étais pas bien il m'a proposé malgré mes problèmes ومشاكل الكلها فينانسيير ودرا شنو il m'a proposé اللي بعده j'ai dit oui يعني طلعني j'ai trouvé que لازمني نكون موجوده يعني لازمني نرجع باش نحييه يعني ما فماش كريم ما فماش بسام ما فماش خاوله دونك ظهرت لي ناقصه دونك رجعت et je me porte je le fais avec grand plaisir pour الحوار يعني je suis là en aide. اللي بعده زادك مرحله في حياتك جديده تعلمت حاجه جديده ما كنتش متعلمتها تعلمت نقعد في البلاتو يعني déjà c'est nouveau pour moi يعني انا au cours de ces 11 ans تراوني في المسلسلات وكل شيء mais ديما j'avais un truc au cours de l'année une émission qui m'a tendance plus j'avais 3 saisons Khalik Fashion mais c'était des émissions pas une chronique ça n'a rien à voir ça n'a vraiment rien à voir c'est un travail d'équipe انا مسا ديما نخدم وحدي اول حاجه اللي هي c'est un travail d'équipe كيما كنت نقول لك كنا في ديريكت مش على لانتين كاني اول مره دخلت للتلفزه يعني مش كيف يعني نمثل يعني نمشيو لي بلاتو ونصوروا ونروحوا مي لا سي ان ترافاي ديكيب انورم يعني فرانشمون جوجمه وجو وفوضى وستريس وضحك وكل شيء يعني اضافه تسميه برنامج اللي بعده بالنسبه لك انت في مسيرتك قدم لك اضافه او عاونك في حاجه انا لازمني نقدم ان فايت باش هو يقدم لي وانا فرانشمون جو مي دي ما عطيتش حتى شيء في اللي بعده مازلت ما عطيت شيء مازلت قاعده نتاقلم مازلت قاعده جو مادابت جو شيرش شكون هكا لو بيرسوناج ولا خاطر جيتي تري جو سوي ان فيت راوني في البلاتو ديما il peut faire la différence يعني اكثر واحده ديما قاعده عامله هكايا سيتي موا جيسي خاطر مستنسين ببعضهم الجماعه راهو يخدموا عندهم 4 سنين ولا قد 5 سنين دونك لو تاك تاك il est déjà installé وانا جو سوي لا نوفيل دونك عرفت كي نبلاسي في روحي اب روبيراج تسميه العام اللي عديته في اللي بعده اي كي نحب نهار اخر ننجح فيه لازم نجم نتعلم منه يعني tout ce qui se passe sur le plateau نجم c'est une expérience hein c'est toujours une expérience et là j'essaierai d'améliorer la présence شكون علمك برشا حاجات في التلفزه شكون علمني برشا حاجات سورتو في تجربتي اللي بعده والله كل واحد يضيف لي حاجه راهو منهم sincèrement j'ai appris à les connaître en fait كيما بيا كيما خاوله كيما كريم كيما بسام جعفر زياد j'ai appris à les connaître يعني بديت مش اضافوا لي بديت نعرف فيهم هما كيفاش يتصرفوا كيفاش يحكي وكيفاش c'est quelque chose de bien pour moi sincèrement واليوم لو كان تجيك قناه اخرى وتبروبوزي عليك برنامج من البرامج تمشي اليوم ليه مع غدوه بالكش ما نعرفش اليوم خليني في اليوم ما نتصورش اليوم لا اليوم لا يعني كي نقول اليوم نقول يعني عام اخر لا ما تمشيش لا حتى لو كان يبدا عارف حتى مغري مانيش في الحوار حتى وحدي ايش معناها مغري مغري معناها من ناحيه الفلوس معناتها كشي ممتاز جدا ça dépend du concept si moi je travaille sur ce concept ولا يعني je فيه انا يعني l'idée اوكي اما حاجه كي سو بريزونت هكا كما ما فيهش ما فالور اجوتي نو سي توا تعديت ليفل اخر ما عادش يجيبوا لي حاجه حاضره اخدم فيها توا جو كومونس نحبش نقول خليها على خليها انا فهمك شيك فلوس لا خاطر كامل هكا نفهم لا الفلوس حتى شيء كتيبه الشيك شنو ما يكتيبه بيك تسبق الاحداث انت الكتيبه تجي قبل الشيك دونك الكتيبه هي اللي تصح الشيك كتيبه حاجه خليها على ربي اتنجيوها قدره الاله ما غير ما نكمل في هذا فهمت ان شاء الله فهمتوا انتم كنا فهمنا فهمت اشرف ما كنتش نسمع فيها ما كنتش نسمع فيها جمله ما فهمتوش فهمتوا هكا بون فهموا به ثم تجارب اخرى تستنى فينا من عند مرام ثم حاجات دي سوربريز ممكن باش نشوفوهم في مرام ايش في الحياه مرام ولا الحياه العمليه خلينا نبدا بها هسه ان شاء الله يا ربي بعد علينا هالكورينا يا ربي رانا فدينا يا ربي ضريت من الكورينا الحمد لله حتى يقعد كله مادام صحة الابدان لاباس تعلمنا اللي ما فما حتى تعاود صحة الابدان وكا ولا خدمة لا فلوس لا حتى كورونا والكونفينمون يظهر لي رتحوك نفسانيا كما قلت بكري شويه كورونا
ارتحت على نفسانيا؟ الاخر على الاخر على الاخر والله جو ني جامي في دو بوز دون ما في كيما توا فهمت برشا حاجات وتعلمت برشا حاجات و جو سوي بيان الحمد لله يا ربي. لاباس اي لاباس. انتيريورمون تصلي في التراويح؟ عليه نسأل شو علاش؟ ما حاجه تواتي. شخصيه هذا. حاجة شخصية. باهي. سعادتك مرام قبل العرس سعادتك توا بالنسبة للمئويات بعد قبل العرس يعني ما فهمتوش سؤال. سؤال واضح. سعادتك كيفاش تقيسها قبل العرس وسعادتك بعد هذا الكل؟ قبل العرس احلى حياه، في العرس لطف يا ربي، بعد العرس جو ريبرون محلاها الحياه. فهمت ولا؟ رجعت الحياة؟ اي رجعت للبريود اللي أنا قبل العرس. قبل العرس يعني كي نحب نقول قبل العرس يعني ما فماش عرس، فماش حد. قبل مش العرس engagement، فما جيت لا حاجة. في تعرف كومون جو لي ريماركي كي يرجعوا العباد لتصاوري قبل العرس يشوفوا وجهي كل يعني ويشوفوا بيريود العرس ويشوفوا يرجعوا تاو يفون كومبروندر متصاور من الوجه من الضحكه من العينين من الغزره من برشا حاجات. الحمد لله نقزتها. غابت عليك التبسيمة عندها مدة؟ التبسيمة اللي من القلب. تعبت مش تبسيم عمرها ما تغيب عليا الحمد لله يا ربي. بالحق بالحق والله ما جو كاش توجور اي حاجه بضحكتي. ربي عطاني نعمه ديما نضحك حتى كي نبكي نضحك هنا يعني نبدا نبكي ونضحك. دونك كهو سان باساج واللي الضربه اللي ما تقتلش تقوي هكا سو كي نو تو با اون بلو فور. تجربه ظلمت روحك فيها التجربة هذه؟ ما سمعتش الكلام هذيك هي الحاجه اللي غاضتني فيها. ما سمعتش الكلام. شكون نصحك؟ برشا ناس قراب لي برشا تونس كل برشا سمعتش. قلت غايرين مني وقلت لي ما يحبونيش نتهنى ودرا شنو حسيل واسمع هذيك هي الدنيا راه والله جو نغيغريت غيان دو تو. الحمد لله انا خرجت بصحتي لاباس وماما لاباس خويا لاباس خاطر تمسينا عائله كامله متاوى الحمد لله والله العظيم اقسم بربي رمضان اون بلوس يعني نحب العباد تفكني من هالحكايه يزي ما عادش نجم جو ريكومونس. شيء قلق ولا أنا؟ بديت مازلت كي رجعت نتنفس ستوب سايبوني يعني فريمون اللي يبزق بزقه ما عادش عادي الحسن اختو انا وانا صعيبه برشا. الكلمه هذه باش ما نخليوهاش للساده المستمعين يعني سامحني لا سي كلمه تونسيه يعني جو سي يقولوها ناس بكري هذا يعني زمنيه نتاع كهو. تعرف مرام لاحظت حاجه ممكن العام اللي فات قبلنا لهنا في نفس اللحظه والعام اللي قبله زادت قبلنا لهنا والسنه شنو تبدل فيك؟ برشا حاجه تبدلت فيك ما كنتش شايفها قبل حتى لكن انا ما نعرفكش. برشا حاجه تبدلت فيك. انت تسال فيا ولا انت؟ بدلت فيك برشا حاجات في العامين. ثم حاجات تبدلوا مرام في الباهي ولا في الخايب؟ ما جو بونس تقول في الباهي. جو بونس كو تو فا دير كو جي ميغي ولا نشوف اليوم راحه فيك. نعم ثم راحه فيك الحمد لله. فوالا قلت لك يعني بديت نتنفس يعني ما كاو. والدتك عاونتك في البريود هذيك؟ كي مش ما خويا كي مش عائلتي الحمد لله. الناس كل لازم تحمد ربي اللي كتبدا عندها عائله. تحمد ربي كي يبداو بيان اونكادري يعني عندك عائله لمتك وصحاب قراب زاده لي زامي الكونت اوسي القراب لي بروش الراجل والمراه اللي تقف ولا العظيم. موا جو سوي بيان اونكادري جو سوي شانسوز سانسيرمون. كان امك تجي مقابلتك شنو تقول لها؟ ما بوسها من راسها ونقول لها ربي يطول في عمرك خاطر تعبت معايا وكهو سانسيرمون. مرام جوست نحب نقول لك كلمه جو كومبرون نفهم نتفهم الوضعيه السيتواسيون جوست قاعدين باهين دموع راهو يتفرهدوا يرتحوا. سي لي لارم دو جو سوي سولاجي توا مش صعيب تعدى لطف خاطر انت قلت لي امك ان فيت جاتني اون ايماج ياسر وذكرت ماما وقتها في الصيف في جوان كيفاش لطف مرام قول الو. الو الو ماما عسلامة عشريتك يا روحي مرومتي يا كحلتي يا كحلة من حبش تبكي ليه مرام يا روحي ليه يا زيتي الله لا يبكيك دمعتك غالية دمعتك غالية. ربي يطول في عمرك ربي يخليكم الكل ويخلي الناس الكل تحبني يا روحي يا عمري انت يا روح ماما يا روح خويا عزيزتي يا ماما حبيبتي يا ماما سي لا ميور دي سوربريز اللي عملتي لي والله
لا ميور دي سوربريز يا ماما تورا محليك مليونتي ماما انت غاليه راك. انا قابلت امك مره صحه شريبتك انت. صحة شريفتك بابا. كل عام وانت حي بخير ورمضانك مبروك. ماكلتك بنينه ياسر راهو. يعيشك يفضلك مدام ان شاء الله ترفع علينا هالغمه وتجيب حذايا. امين يا ربي. مدام انا جوست باش ما نطولش على مرام ونحب كما قلت انت دمعتها غاليه، خلي لك قولها كلمه مرام. هذيك كلمه روحي. لمرام مش لينا احنا. اي هي تعرف شو نقول لها ماما الضربه الضربه ما تقتلش تقوي يا روحي. الضربه اللي ما تقتلش تقويك ماموشه. اي هذيك نقولها لك بالصيف، الضربه اللي ما تقتلش تقوي يا روحي. الحمد لله. وذيك التجربه تعديت منها ورميها ورانا. قاعده احنا نحكي فيه. سيي ما بي ونسيناه. هو واش بدلي عليه. هو واش بدلي عليه. فدوني منها الحكايه هذيا يزينا كاو الحمد يا لله. عزيزتي انت رجعت من اول وجديد مرومه اللي نعرفها. اوكي عزيزتي. اوكي ماما. سافا شيخه يا روحي. شيخه يا ماما هاني راجعه الدار كنت بحذيك اللي يسمع يقول ما شقيتش فاتني معاك. وانا كنت في الدار. اي عاد عملت لنا الجاتو نتاع انيفرسير رمزي ما تحرقهيش ماما الحكايه باش نعمل له تونس ديديكاس. كل سمعت. باش نغني له جويز انيفرسير. انا نسالش انا نعطيك وانت كملها اوكي يا روح روحي. قلبي. اوكي ماما يا توتا. مدام حوريه انت وي بابا. انا نحب نشكرك برشا اللي تفاعلت معنا يعيشك. وربي يفضلك مرام. ربي يفضلك يفضلها لك عزيز. بالحق يعيشك. ما قصدتش مرام اني باش نحطك في وضعيه كيما هكا بالحق، اما كي جات من عند ربي جات سبونتاني. لا ça fait plaisir. يظل اي واحد والله معناها ça كان fait يعدوا plaisir. الام ونجم يتصرف نفس التصرف هذايا معناها نفس السلوك باش يكون هو بيده. الروح ما وهي مع فيهاش. السؤالات اللي تعداو شويه تعملت زاده. انا نحب نقولها ربي يطول في عمرك يا روحي يا عمري. تعرف ماما وقفه مع تونس ماما اليوم والله يعني مش هذا نبيع اللي نعمله، مش فيختي نبيع بور ذاك موا الدنيا. اللي يعني تتعب وكل افيك سا تحل الريستوران وتطيب وتقرا حساب اللي ماكليش وعاتيه من جهدها ومن صحتها. شويه من فيختي انا شويه لا عزيزتي فام فرحانه بك انت اللي تعمل فيه وانا اليد اليمين اللي معاك اللي باش تعاونك. يعيشك يما وكب البرم على انا فرحانه فمها. بك عزيزتي وفخوره بك يا يعيشك روحي. وكب البرم على فمها وكل بنيه تطلع لامها. تعالى يا عزيزتي يعطيك عايشك الوقت ماما. الطيب. يعيشك. فضلك مدام معاك. حوريه يعطيك الصحه. ميرسي شكرا ماما. لك. على نسلموا خير. عليك برشا وان شاء الله ربي يعيش. يطولك في عمرك ويعطيك الصحه. مرام بن عزيزه باش نمشي ديريكتومون لحاجه اخرى مانيش نقعد نزيد نهبط الدموع اخرى. مرام باش نعطيك 10 اسئله جاوبني اجابه قصيره واذا كان ما عجبكش السؤال بس داكوردو. اوكي الوغ السؤال الاولاني حاجه قلتها قبل وحطيتها في البرنامج وباش تعملها فلتها قبل وتحب تعملها تو. انا نجاوبك اي ولا سامحني. نجم تجاوبني اذا كان ثم ولا اي ولا. عاود لي باهي اوكي. دونك السؤال اللي باش نقول لك عليه هو انه ثم حاجه فلتها قبل واليوم حاطتها في مخك اوبجيكتيف وباش تعملها. لا مازالت ما جاتش الحاجه ذا. ما ثماش. مازالت ما جاتش. ندمت على تصريح ولو كان نرجع لك المونجاله التالي ونعطيك نفس الوقت نفس البوزيسيون ونقول لك كنت حاب تصلح تصريح ولا اي حاجه. لا الجملة. باز ميمو وكل كلمة ولا أي حاجة نقولها ثابتة وموافقة ولا أي حاجة عمري ما نتكلم على الهواء عمري. تشيتينا سمعها سميت صغرتها هنا تشيتينا صغيره حبيت تعملها وما نجمتش. شيطانة ما عنديش ديجا. تعبير مجازي. عندي تقربيع نسميها تقربيع. في كل توسكي ادرينالين وكل فازات وكل نعملهم. شدينا يعني فيها خبث ولا حاجة جمي عمري ما تجي على بالي. لا سامي الفهري عنده فضل عليك؟ ايش معناها عنده فضل عليه؟ ايه ولا عنده فضل عليك؟ شنو معناها فضل؟ فضل كيفاش نجم نسميها؟ مزية نجم نقولوا مزية. du mérite. C'est mon menteur, Sami Fahri. Et toutes les années, je n'ai dit et redit que الكلمة هذه c'est mon menteur يعني. C'est ما كي تقول مرام تقول سامي الفهري. وربي يفرج عليك يا سامي. سؤال اخير خاطر اليوم بكيتك نورمالمون مش قايد على حسابي اليوم مش قايد كل شيء على حسابي حاسك انا بعد باش تعلقني وتقول لي يعطيك الصحة. اليوم مرام بعد اللي صار هذا الكل قلبك مازال مفتوح مرة أخرى؟ ايش معناها؟ قابل قلبك انه يحب مرة أخرى؟ بالطبيعة وهكا هذا سؤال توا. نسأل.
انا انسانه عايشه، انا نحب الدنيا، نحب الحب، نحب الجو، نحب تحب الضحك، نتحب واللي بيان سور نتحب. يعني باش نقول كي اللي يقول درا شنو هو اللي يكره كبيك، خاطر انت قلت لي الاخر ما تقوليش قلت نعس على كلامي. درا شنو هو اللي يكره كبيك. الحمد لله ربي حب خلقه فيا. الحمد لله الحمد لله. فرحت برشا كي ريتك تعمل في ديزاكسيون مع الهلال الاحمر. كنت تحكي لي على الاكسبيريونس هذايا. اليوم دخلت في اكسبيريونس مع الهلال وسمعتك تحكي عليهم وفرحانه برشا بالهلال الاحمر. والله فرحانه بيهم برشا برشا برشا، وخويتي هذوكم ولاو بالحق ناس عمري ما نعرفهم، ما كنتش نعرفهم قبل، هذوكم ولاو خويتي، خاطر بالحق يخدموا بقلب ورب كما يقولوا. ils sont là, ils sont vraiment là, c'est des compatriotes, c'est des champions, c'est des برك الله عليهم. عاونوني. يعني انا جاتني الفكره نتاع فاست الريستو وكل شيء باش نحل ونطيب وكل من قبل. ان فات الريستو انا كومونسي افير حاجه اخرى من قبل الكونفينمون مال، وانا تعاملت معاهم عملوا انا ما نعرفش كنت تذكر ولا نعمل شقاقه العيد يعني قبل العيد. تبارك الله عملوا ان دو سمان جابي تبارك الله 400 انفون. يعني سي تو فوي لو سورير على وجوههم وكيفاش شيخين بالحوايج من لبنا فهمت. Donc on a commencé avec eux cette action. وليتهم ناس ياسر منظمين. Donc voilà في الكونفينمون يخدموا في خدمه هايله، هما اللي يعملوا ديستريبيوشن نتاع الماكله اللي نطيبوها نحن في الريستورون يهزوها لي زوبيتو. خدمه منظمه، خدمه اون بليس منظمين حتى في اللجان والحكايات الكل. برافو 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 à tous les croissants rouges. مش كان croissant rouge ارينا، à tous les croissants rouges et à toutes les personnes. الهلال الاحمر التونسي. اي الهلال الاحمر التونسي اللي هو موجود على كابل تراب الجمهوريه. برافو à toutes les personnes اللي عاونت بكل قدير وقدره. يعني وكها مرام باش تدلل عليا في غنايه اخرى اليوم. هذا حق الخلاص راهو خلاص المهم بون البكي ما نخلصش بغنايه. راديو نات هير كان ها لا لا راديو نات راديو نات فوجيز جو شانت مال. خلي لي كلمه اخيره. شنو تحب تقول للناس؟ تحب تقول للجمهور نتاعك الناس اللي تستنى فيك وشنو تستنى منك؟ نقول لهم ساعة ربي يفضلكم الناس الكل، وإن شاء الله رمضانكم مبروك وميسالش طعموه كيما يطعم هذا الشهر الفضيل. والحمد لله والحمد لله والحمد لله. انا ريت لي جون يسون سوليدير ومحلاهم. دونك خلينا نقعدوا هكا. تعلمنا حاجه من الكونفينمون، من هالمرض هذايا تعلمنا برشا حاجات، برشا ناس تصلحت وفوالا. انا مون بوت دون لا في سي سا. يعني مش كان خدمه ولكن يعني باش العباد الكل نقربوا لبعضنا ونحبوا بعضنا ونعاونوا بعضنا وقت الشده. ان شاء الله يا ربي كيما نقول كي ندي على روحي تعالي لي قدري كي قمرتك في سماك نقول له هكا. ان شاء الله نضوى وتراوني في عمل مزيان وتبداو فرحانين بيا وكها ولا. ميرسي بوكو موزايك. ميرسي اتوا. انا فرحت برشا كنت بحثايا اليوم. يعيشك ميرسي. والله غير بكيتك مش لا مش على غير. C'était des larmes de joie, de paix. Voilà, c'était des larmes de paix. مانيش je suis pas le genre نتاع كريز ونويح لا. انا مسعيب باش نبكي. يعني اما بكيتي هذيك عزيزه لميمتي ربي يفضلها. ربي يخليها لك ويفضلها ويطول في عمرها. ما نسيت شيء. Joyeux anniversaire خوتي، joyeux anniversaire خوتي. يا ربي يطول في عمرك رمزوطة، وربي يخليك يا روحي يا تاج راسي كيما مازلت كي حطيتها لك، ويفضلك الموشة ويفضلك لينا. انت راجل الدار وانت هوني. ربي يفضلكم ويبعثكم الكل. ان شاء الله كل عام وحي بخير. ميرسي بوكو مرام. يعطيك الصحه اللي تبعثنا اليوم. ان شاء الله رمضانك مبروك وترجعنا في الخير ان شاء الله ونشوفوا جديدك ان شاء الله. وهذا نحبوا نفرحوا بيه ونفرحوا كي نشوفوا تبسيمه على فمك على خاطر خرجت تضحك. دخلت تضحك وتخرج تضحك. الحمد لله.